مساء الانوار، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس، تكونوا ça va. شوفوا، كنت في واحد الحالة ما عندي ما نقول لكم. ايا واش شفت وطلع لي ال moral وضحكت وشو راك، عاودت ولات لي الروح ولا فيا بزاف حاجات. قلت لها نوريو لكم التقيشرات. شوفوا لي زين، شوفوا شوفوا، نتوما عندكم هكا؟ ما عندكمش؟ لا ما عندكم. تامنوني بلي دوكا والله مازال ما خملت الكابا، كنت نفرز نشوف واش كاين، واش ما كاش، واش كاين واش ما كاش. قلت ما نديرش دوكا الكابا، شغل نحط كامل واش عندي ويلحقوني الدوزان وكلش، ومن بعد كابتي والله مازال ما لحقتني، وما باش اصلا الا لقاو هذيك الكابا اللي كومونديتها ولا لا لا. باش قلت في ال week-end بالك تجي عجوزتي وماما وكامل ونستف الحالة معاهم، بعد نوري لكم هكا الكابا تاعي تاع واش فيها ان شاء الله يا ربي. sinon يعني ولا غير نويت نوري لكم كلش. la plupart ما شريتهمش انا، حباباتي بعثوا لي باش نقول لكم، parce que ما كنتش نلقى بزاف les choix. انا بداو يلحقوني الدوزان، قلت كل خطره نوري لكم شوية ومن بعد تنصحوني واش ندير في الكابا، واش نغاردي، واش نخلي. وقلت كل حاجة زعما لحقوني منها، كاين عفايس لحقوني ال double، كاين عفايس عندي منهم بزياده. قلت ندير pack، une boîte هكا كبيرة ونحط فيها كامل دوزان. déjà حطيت فيها deux pyjamas بزاف شابين la maman، ونمدها لوحده من خواتاتي، وحده فيكم رايحة تزيد pour bientôt، عندها بنيته هكا كيما انايا، نبعثهم لها ان شاء الله. نتقاسم مع كلش هكا، كيما اللي نحبها لروحي شابه نحبها لك ليك شابه. تسمح ندير لك حاجة من كلش، كلش راح يكون فيها وكلش حيكون فيها شباب ويهبل ان شاء الله باذن الرحمن. تسمى قلت كي نفرز شوية الحاله، parce que ما درت chambre، مازال ما شريت البنك، مازال درت والو. كي نفرز شوية الحالة نوري لكم. انا ندير في les stories les notifications من الفوق. ساره قولي لنا الاسم، زيدي قولي لنا الاسم. شوف حكاية الاسم حكاية، وكيفاش حسيت باللي عندي une fille في هاد الحكاية ثاني كيف كيف. نروح نحكي لكم story time. قال لكم واحد النهار كنت vraiment في ال début كامل، نمت الشيخ القرضاوي وهو كان متوفي، كان ما عندوش بزاف من اللي توفى. كنت مصليه الفجر، رقدت ومن بعد هذيك نمتو. انا كي حكيتها للناس هكا يعرفوا، قالوا صراحة هذه رؤية ماشي منام، خاطش نط بكري موراها 7:30 هكذا، قالوا لي هذه تاع الفجر رؤية. كل ما نتفكر هاد الحاجة لحمي شوك يا محينكم. المهم نمت روحي خارجه من la clinique لابسه ال rose في ال rose وشاده landau فيه بنيته تهبل. وقف الشيخ القرضاوي، غير جا راجلي حط الكابا في الطوموبيل، وقف يريح واحد الريحة عمري اجمل ريحه شميتها في حياتي، كانت واحد الريحة طاهرة تعبق. وجهه كان منور منور منور، ما نقدرش نفهمكم هذيك الريحة تاع المنام. دوكا كان يحكي لي سبحان الله نشمها، من اروع ما يكون هذاك المنام، راحة نفسية. قال لي واش جبتي؟ قلت له جبت طفله. قال لي ما شاء الله. قال لي واش سميتيها؟ قلت له سميتها هكذا. قال لي تبارك الرحمن ما شاء الله. وخلاص المنام. كي سقسينا هكذا من بعد حكيت للناس المنام وحكينا هكا عباد المنام، قالوا لي ساره غير سمي بهذاك الاسم، حتى وتزيدوا لها اسم واحد اخر سميها بهذاك الاسم، parce que سبحان الله هذه رؤية ماشي منام هكذاك برك. c'est pour ça قلت لكم j'étais sûre بلي عندي une fille، parce que هذيك الرؤية ما خطاتنيش وقعدت غير في بالي. كي قالت لي la gynéco المرة الاولى بلي كان عندك un garçon، قلت لها je pense pas، je pense عندي une fille. قالت لي خاو بان ولا، قلت لها معليش مع الوقت يزيد يبان. كما كان الحال حتى لقاوها une fille، parce que درت ال retard بزاف باش عرفت، طولت ما بانتش. شوفوا الشتا راهي خيط من السما، صح. استمعوا نزيد نكملكم الحكاية. المعنى تاع الاسم تاع المنام والمعنى تاع.